إيه، مش question استسهلنا المنافس، المنافس يمكن l'entame de match كانت خايبة شوية بالنسبة لنا احنا. يمكن البونتو اللي قبلناه زاد دخلنا في اللعبة اكثر، يمكن ساعات حاجة خايبة ترجعك في ال partie. الحمد لله اليوم دخلنا بال mi-temps، حكينا لرواحنا، الحمد لله réussite كبيرة من خليل شمام اليوم اللي بال expérience نتاعنا، بال expérience تاعو معناتها رجعنا في اللعبه. Victoire méritée من النواحي الكل. عملنا خطوة تو للنهائي، l'objectif الاولاني اللي جينا عليه النهائي. ان شاء الله بقدره ربي تو باش نخمموا باش نفوزوا باللقب نتاعنا. ان شاء الله بقدره ربي نكونوا حاضرين كما يلزم المقابلة هذيك، اللي بالنسبة لنا احنا مقابله موسم تعبنا عليه برشا، surtout معناتها تبدا entame de saison معناتها ب titre، معناتها حاجة باهيه برشا، surtout معناتها تفيد عليك من النواحي المعنوية والماديه. ان شاء الله بقدره ربي الترجي الرياضي التونسي معناتها يفرح جماهير الترجيه والجماهير التونسية اللي تستنى فيه في تونس ان شاء الله. Bien sûr، يعني قلت لك تو وصلنا للعين، لازمنا بقدره ربي نشربوا منها. نحن نسعى ونخدموا على رواحنا ونعطيو كل شيء sur terrain. ان شاء الله بقدره ربي ما نخيبوش الجمهور، surtout معناتها اللي جاي الاسكندريه، ما نخيبوهوش. كيف كيف معناتها جماهير الترجيه في تونس، معناتها نتصور الناس الكل تستنى ال finale هذايا. كيف كيف معناتها الجماهير التونسية باش نوروا بلادنا ان شاء الله بقدره ربي. L'essentiel معناتها ديما واقفين على ساقينا، مازال عندنا presque نهارين ونص ولا 3 باش نحضروا المقابلة نتاعنا. ان شاء الله بقدره ربي نكونوا حاضرين كيما يلزم finale، malgré معناتها عندنا غياب الخنيسي اللي بالنسبة لنا احنا غياب مؤثر، mais الحمد لله معناتها عندنا هيثم الجويني، عندنا بلال الماجري. ان شاء الله بقدره ربي الفرصة جاتهم، ان شاء الله بقدره ربي يعديوا مقابله كبيرة وعلاش لا يسجلوا ان شاء الله. صحيح، معناها surtout بعد ما قبلنا الهدف الاول زدنا صعبنا على رواحنا الماتش. صار معناها بعد البونتو هذاك الاولاد الكل عملوا réaction، كانوا حاضرين، نعرفوا كيفاش surtout يقتلوا الماتش نتاعهم. اليوم صار معناها مباراة كالمباريات الكل، جينا لهنا معناها المباريات الكل عاملينهم on dirait des finales. نتصور ال finale هذايا لازم نحضروا له بالقدا، لازم نقعدوا له concentrés و surtout récupérer في الايامات هذوما، وان شاء الله معناها نربحوا ماتشونا باقناع ان شاء الله. Bien sûr، نحن تصورنا باش يكون ماتش صعيب، demi-finale ماهوش تتعدى ساهل، en plus نعرفوا لي c'est un derby. حاجة اخرى معناها يمكن حافظين terrain اكثر منه، هما لاعبين فيه tous les matchs، mais دخلنا دخله خايبه، لكن بعد عرفنا كيفاش نتحكموا في المباراه. جبنا برشا occasion ات ما سجلناهمش في ال mi-temps، لكن في ال mi-temps عرفنا كيفاش سجلنا هدف على بكري، خلينا رجعنا في اللعبه، pratiquement سيطرنا نحن، لكن يمكن ثم شوية استسهال منا نحن. بعد الحمراء نتاعهم كنا نجم نقتلوا الماتش لكن ما قتلناش. كيف كيف prolongation، نتصور معناها le plus important هي ال qualification لل finale. الماتش معناها coupe يتلعب على ماتش واحد. معناها كيما قلت لك نتصور globalement ماتش ما كانش خايب، le plus important هو ال qualification. ان شاء الله الماتش الجاي نوري وجه خير من اللي قدمناه الماتشات اللي فاتوا.